et les contraintes du positivité, c'est nous, x1, x2. De toujours تيكونوا علاش نديروا هاد الكونترانت دو بوزيتيفيتي حيت حنا في لا ريشيرش اوبيراسيونيل تنهضروا على دي شوز اللي ما يمكنش يكونوا نيجاتيف بحال مثلا الفلوس لارجون ولا الماتير بروميير شي حاجه اللي ما يمكنش تكون نيجاتيف فوالا قلنا بروميير ايتاب في لا ميثود غرافيك الحاجه الاولى اللي كدير هي انك هاد لي سيني تتحولهم ايكال دونك لا بروميير ايتاب ديالنا هي هاد لي سيني غنحولهم ايكال دونك اش غنلقى x1 بليس x2 كتساوي 12 هنا غنديرو لا ميثود اربيترير اللي شفنا في الفيديو précédent x1 x2 شنو تدير كتبروبوزي على x1 واحد النومبر تشوف شحال غتعطي x2 وتبروبوزي على x2 واحد النومبر تشوف شحال غتعطي x1 واضح الان ما كاين حتى حاجه دونك نعطيو لهادي 0 الى عطينا x2 0 شحال غتعطينا 12 دونك الى عطينا هادي 0 x2 غتعطينا 12 فوالا وإلا عطينا إلا بروبوزينا دابا على هادي x2 شحال غتعطينا x1 12 دونك 0 2 0 2 قلنا بلي هادي بوان وهادي بوان هادو عندنا دابا دو بوان اللي غيعطونا واحد لا كونترانت فوالا بالنسبه لهادو راه عندنا غير ان فاريابل دونك x1 كتساوي 8 x2 كتساوي 8 هادي بوان وهادي بوان دابا بعد ما حددنا هادو كل وحده غنديرو لها الكولور ديالها x1 غنديروها بالزرق ها هي x1 غنديروها بالاحمر ولا نديروها بالزرق مقطع و x كونتران زعما 3 غنديروها بهاد الاحمر فوالا دابا ها هما لي بوين عندنا دابا نتخصيو الطابلو نتخصيو المنحنى ديالنا دونك عندنا x1 كتساوي 8 دونك لا فالور ديال x2 هي شحال هي 0 دونك x2 0 x1 8 1 2 3 4 5 6 7 8 دونك هنا غدوز عندنا كونتران ديريكت فوالا عندنا x2 حتى هي 8 1 2 3 4 5 6 7 8 فوالا علاش عطاتنا ديريكتومون حيت قلنا x فيها 8 و x2 فيها 8 x2 في هاد لوكا هذا هو 0 x1 في هاد لوكا هو 0 نتخصص الثالثه عندنا 0 في x1 ها هي يدوز في x دونك 8 تجينا تقريبا البوان هنا 11 تقريبا وهنا 8 9 10 11 هي لا تروازيام كونترانت دابا نشوفو لي بوين اللي لقينا لي بوين اللي لقينا ولا باش نشوف بعدا اللون دابا غنلولو بالنسبه دابا للتلوين شنو قلنا كتشوف لي سيني هادو علاش تركز في التلوين ياك سيبيريور كتلون لتحت تحت ديال لا كونترانت انفيريور كتلون الفوق ديال لا كونترانت دابا غنجيو للكونترانت ديالنا حنا عندنا هنا انفيريور دونك غنلونو الفوق ديال لا كونترانت بروميير كونترانت اللي فيها 12 هي هادي اللي بالاحمر اللي هي هادي نيت غنلونو الفوق ديال لا كونترانت هنا
فوالا. دابا عندنا نمشيو لا دوزيام كونترانت هادي x1 هي هادي عندنا حتى هي غنولو الفوق ديال لا كونترانت فوق. دونك عندنا لا تروازيام اللي هي 8 فيها سيبيريور. دونك هنا غنلونو لتحت. فين هي لا كونترانت؟ ها هي هادي. غنلونو لتحت ديالها. خص كل كونترانت تعقل عليها. غنلونو لتحت. دابا فينا بلاصه هنا فاش تيتلاقاو لينا لي 3 كولور. نتوما حاولوا كل كونترانت دير لها لون ديالها باش يجيك داكشي واضح وباين، وتنظم لي كونترانت ديالك وكل وحده دير قدام هادو حنا ما عندناش لي سباس هنا، كل وحده دير قدام هذاك الشيء اللي يجي منظم وواضح. دونك البلاصه فاش يتلاقاو لينا لي 3 كولور هنا هي هادي. هنا كاين هذا وهذا هذا. هاد البلاصه شنو كتسمى؟ لا ريجيون رياليزابل. ريجيون رياليزابل اللي تيكونوا فيها لي سومي رياليزابل واللي تيكون فيها لا فالور اوبتيمال اي لي سومي اوبتيمال. دابا غنحددوا لي سومي ديالنا. لي سومي رياليزابل. شنو هما لي سومي رياليزابل؟ قلنا شنو هو لي سومي هو التقاطع ديال دو كونترانت. التقاطع هذا السومي هذا السومي هذا السومي هذا السومي هذا السومي. ولكن ملي نقول لك السومي رياليزابل خص تكون لانترسيكسيون ديال دو كونترانت دون لا ريجيون رياليزابل. فوالا لانترسيكسيون ديال دو كونترانت، تقاطع ديال جوج دي كونترانت ولكن وسط لا ريجيون رياليزابل. عندنا لا ريجيون رياليزابل هي هذه. فين هما لي كونترانت اللي تيتقاطعوا فيها؟ عندنا 3. الاولى كاينه في لا ريجيون رياليزابل، وعندنا الثانيه الثالثه. فوالا هادو هما لي 3 سومي اللي عندنا. ما كاينش شي تقاطع اخر. هادي راه هنا ما دخلش هاد الكولور هذا ديال ديال الاحمر. الاحمر طالع للفوق. دونك الا قلنا هادي ما دخلش هاد الكولور، كون كان الاحمر نازل تحت فاش كنا. دونك هنا عندنا هاد لي 3 اللي هما هادي 8 وهادي 4 اللي هادي 12 تحدد لي بوين ديالك. هادو هما لي سومي رياليزابل ديالنا. دابا غنحددوا لا فالور اوبتيمال اي لي سومي اوبتيمال. دابا غنعرفوا لا فالور اوبتيمال. شنو تنديروا؟ تنجدوا لا فونكسيون اوبجيكتيف وتنعوضوا فيها هاد لي فالور اللي لقينا هنا. 8 فوا اكس فوا 10 17 فوا 8 اللي غتعطينا جو كخوا هنا. حسبوها نتوما. هنا غتكون فوا 10 غتعطينا هنا لا تخوازيام 12 فوا 10 17. حاولوا نتوما تحسبوها 120. فوالا واحد الفورماسيون. لانفورماسيون يلاه كانت في راسي. اشنا هي فلوكا ديال ان هاد الجرافيك ديالك نومبورني. كيفاش نومبورني؟ دابا في ليكزومبل اللي كنا شفنا في لا فيديو، داك الفيديو الاول كامل هذوك لي كونترانت نازلين لتحت كاملين،
وعندنا لي كونترانت ديالنا محددين. بورني هي مغلوق كامل هذوك لي كولور لونات وهذا كان مغلوق، دونك هنا حادثينو هادو اكس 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 2 وهنا محبوس، دونك هذا تنسميوه بورني. ملي يكون بورني، ملي يكون عندك الجرافيك بورني، دونك راه عنده الماكس، عنده لا فالور ماكس وعنده لا فالور مين. مي ملي يكون الجرافيك نون بورني بحال هاد لوكا اللي خدامين عليه دابا، هاد الجرافيك دابا الا شفتو معايا في هاد الجي راه زايد، ما عندوش واحد لا كونترانت اللي غتحبسو، دونك لي كولور كامل غادي لهاد الجي وما عندوش ان ديتيرمينو، ما كايناش واحد، واش واضح؟ ما عندوش واحد الكونترانت بحال هكا اللي غتحبس لينا هاد الجرافيك باش يتسمى بورني. دونك في هاد لوكا تيتسمى نون بورني. ملي يكون الجرافيك نون بورني راه ما كتكونش عنده الماكس. علاش؟ حيت ما عنده اوكا ماكسيميزاسيون، مي عنده ان مينيميزاسيون البدايه، ولكن ما عندوش لا ماكسيميزاسيون، ما كايناش. دونك الجرافيك ديالنا ما تيسماش عنده الماكس. فوالا دابا غنشوفوا لا فالور اوبتيمال. لا فالور اوبتيمال قلنا الجرافيك الا كان بورني، كان الجرافيك بورني راه عنده الماكس وعنده المين. مي الا كان الجرافيك نون بورني ما تكونش الماكس، دونك لا فالور اوبتيمال هي المين. قلنا معايا دونك اللي غتكون هي 120 وهذه السومي ديالها. جوسبيغ هادشي يكون واضح. و كيسيون ديكزامان، كيسيون ديكزامان تيحطها ما تيلهاش، مي تيدير بزاف ديال لي بيج. تيقول لك لي سوليسيون رياليزابل. فرق بين السومي والسوليسيون سيل فو بلي. ملي نقول لك السومي يتسمى السومي هو التقاطع ديال دي كونترانت، شوف واش رياليزابل ولا نو رياليزابل. ولكن تسمى السوليسيون مثلا يعطيك واحد البوان هنا، مثلا شحال غتجي هنا 10 10 باغ اكزومبل 10 10 هادي راه بوان كاينه في لا ريجيون رياليزابل، ولكن ما تيتقاطعوش فيها دو كونترانت، ولكن راه يمكن تسمى سوليسيون رياليزابل لانه حل هو سيتان سوليسيون كاين دون لا ريجيون رياليزابل، ولكن هو ماشي السومي. السومي هو التقاطع ديال دو كونترانت. جيسبيغ تكون واضحه هادي.